من بعد ايه من بعد نتفاهم معاك. ها صحيح. شنو؟ Non لا لا، الحراير ما تسمعوا لهمش. حفصة ولا السكرتير تاعها لازم يطيروا. واش راكم ديروا هنا؟ هذه ماشي فوضى، رانا ندافعوا على رواحنا. مع من négocier. Des euros. اه. دير spectacle هنايا وبيع دارتك. ما غاديلاش تاع طبخي. الحاجة اللي في راسك oublie، المحبة ماشي بالسيف. انا ثاني ما قلتلكش حبوني. ها انا كيحبوني الناس c'est déjà. كيفاش قالوا عيش. Quelle classe، quelle classe، الله يبارك عليك. الله يسلمك، ميرسي. الله يبارك. كيما راكي قول لنا برك اشهار.